عرفانه انا مجهزتها للقطنه، ها ليك مجهزتها وحط لك عليها الدواء كمان. كسرت لك اياهم شو تكسير. القصة اليوم؟ شو القصة اليوم؟ ليش؟ كسرت لك اياهم تكسير. هو ثلاث شباب بس زقروني تزقير هيك تزقير وسمعوني كلام وهيك، بس هجمت عليهم يا ريما كسرتهم تكسير. لا واضح مين مكسر الثاني، بس ليش كلك مشطب بالموس؟ مشطب حالك يعني بالغلط بدل ما تشطبهم، ما فهمت. لا لا انا هجمت عليهم وهيك، بس صار الموس يتخبط. بس وحياة الله بدي انت بتعرفي بدي ارجع اروح كسرهم، بدي ارجع اروح. لا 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 خلص خلص خلص، كرمالي جون سينا بطل المدينة حبيبي. بدي ارجع اروح، بدي ارجع. لا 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 بدك تروق، لك بدك تروق يا حبيبي، هن هيك واقفين ورا الباب دخيلك حبيبي، نحن عنا اولاد، بدك تروق حبيبي. واقفين ورا الباب؟ ايه ما لحقوك. هديني شوي، خليني اتركيني بدي كسرهم. اقعد لك خلصني، اقعد حاجتك بقى، ناقصتك انا وناقص همومك ومشاكلك. مشاكل ما بقى تعمل لي سمعان، مشاكل ما بقى تعمل لي، مو ناقصني وجعة راس. انا ما بقبل حدا، ما بقبل حدا يطلع فيي بهالنظرة، ما بقبل. اذا حدا مرة اعمل لك بتطير. اقعد اقعد على جنب، حاج تعمل لي حالك. قومي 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 اعملي لي قهوة، قومي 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 اعمل لحالك، ناقصني انا، اعمل رجال برا مو علي. تعال.